بسم الله بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله اشرف المرسلين. عندنا هنايا مزرعة صغيره، المساحة تاعها 4 هكتار، 4 هكتارات بالدفتر العقاري، carnet foncier بال négatif، كل شيء صافيه. تريسينتي فيها 220 280. هنا قريت بغيت دخله مساحة خاوية تشوف فيها الحاسي ما كانش، بصح normalement بلاصة تاعها ها وربي العالم. فيها هذا جنان صغير كيما هكا. الطريق لاصقه مع الطريق خوتي، الطريق قريبه. ايوا عاود اخوتي فيها l'hangar كبير، الماء normalement واصل لها، الباب ها هو تاع الدخله. كاين هذه السكنه، هذه السكنة فيها واحد شوية تاع الجر هنايا تاع زيتوني، نشوف فيهم l'entourage، شوف فيهم. numéro التليفون 077 66 37 88. صاي خوتي 077 66 37 88. الطريق لاصقه juste هاي الطريق تاع كودرون، هيا تخرج لها. هاي الطريق هاي راك تشوفوا 077 66 37 88. صاي خوتي الثمن تاعها اتصلوا بيا مولاها يقول لكم خوتي مرحبا بكم، في الفايبر في الواتساب.